انا عارفاكم كتحيروا شنو توجدوا للعشاء وكتبغيو وجبات تكون سهلة وسريعة ولذيذه بزاف. داكشي علاش جبت لكم هذا الكراتان اللي كيجي خطير ولذيذ، تقدروا ديروه كوجبه ديال العشاء او حتى وجبة ديال الغداء، راه كيجي بنين بزاف. كناخذوا ال moule ديالي اللي كنكونوا دهناه بشوية ديال الزيت، ومن بعد كنوضعوا فيه البطاطا اللي سلقناها في الماء مع شوية ديال الملحة ضروري. صافي كنسرح البطاطا ديالي بهذه الطريقة، وغادي نضيف واحد شوية ديال التحميره مع شوية او رشيشه ديال الزعتر، ممكن تضيفوا شوية ديال الابزار. صافي وكندخلوها للفران حتى كتحمر وكتقلى، ما تخليوهاش تحمر بزاف، غير واحد شوية كتنشف. صافي وكتكون واجدة. ومن بعد ما دخلنا البطاطا ديالنا للفران، صافي كناخذوا واحد المقيله اللي كنديروا فيها شوية ديال الزيت نباتيه، غادي نضيفوا ايضا طريفات ديال الدجاج اللي كيكونوا مقطعين بهذه الطريقة، نخليوهم يتقلاو واحد 5 دقائق مع شوية ديال الملحة حتى كيتحمروا. من بعد كنضيفوا الخضر ديالنا، انا درت غير ال courgette مع الجزر. من بعد ما كنكونوا نقيناهم وحكيناهم، انا درت حبه واحدة ديال ال courgette مع جوج حبات من الجزر، يعني راه تيكونوا كافيين. صافي كنمزجهم وكنخليهم يطيبوا كيتقلاو شوية. من بعد كنزيد شوية ديال العطريه اللي كتكون من شوية ديال الابزار، شوية ديال التحميره، شوية ديال الثومه. عندي انا تومة يابسة، ممكن لا عندكم يعني طرية ممكن ديروها. صافي كنخليو هذا الشيء كامل يتقلى شوية ويتحمر شي شوية. من بعد كندير ليه واحد الطريف صغير ديال الزبدة. هاد الزبدة هذه كتخلي لينا الخضرة كتبقى طرية، ما كتجيش يعني ناشفة. صافي من بعد كنزيدو الكريمة نتاع الطبخ مع واحد الكاس ديال الحليب. وبالنسبة للبنات اللي ما كيتوفروش على الكريمة، فتقدروا تعوضوها ب sauce béchamel اللي ممكن تقادوها غير في الدار بوحديتكم، كتكون بالزبده والطحين والحليب وشوية ديال الابزار، فهي سهلة بزاف ممكن تحضروها في الدار. وصافي من بعد ما وجدت لينا البطاطا ديالنا كيف ما كتلاحظوا معايا ما خليتهاش تحمر بزاف، كنضيفوا فوق منها هذيك الخضيره ديالنا، كنحاولوا نوزعوها فوق من البطاطا يعني مزيان، كنحاولوا نوزعوها ونبسطوها فوق منهم. كنضيفوا شوية ديال الفرماج وغادي نعاودوا ندخلوه للفران، النار من الاعلى ومن الاسفل دفعه واحدة، تقريبا غياخد واحد 10 دقائق حتى لربع ساعة، وقدموه بالصحة والراحة. فتبعوا الوصفة كيف ما هي، راه كيجي بنين بزاف وغادي يولي من قائمة الوصفات المعتمدة عندكم. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. راكب البراق.